تحب يا ابن الحلال نزوجك، نحن نظهر بزفتك؟ لا والله ما أحب. والله ما احب، شلون اقول لك؟ مو ليش، طبعا هذا سؤال صعب. انا التجربة مستعدت، ما اريد اخذ البنيه، يعني تعال احبك وباكر عقبه واكون مو على قد المسؤولية واكسر الوعد. انا عن صاحب سفر، صاحب تمرين وتعب وهلاك ورا المباراة، ونفسيا مرات مرتاح ما مرتاح. صعب مرة اذا مو تكون زوجتك يلا تتقبل هذا الشيء، بس اذا علاقة حب تصير مشاكل. ما اريد يعني خلني شوية اكبر، خلي يرتاح بالي، بعدين اعيش تجربه الحب او اخذ مرة زواج تقليدي. ما تعرف الله ايش كاتب لي. ما عندك مشكلة بزواج تقليدي؟ يعني عادي، حب او زواج تقليدي، بس المرة المناسبه. لا تكون بنت عوائل، اكيد ان شاء الله نكلم بنت عوائل بناتنا الله يحفظهن، تكون تفتهمنا وافتهمها، تجمع الاهل المتقاربين. طويلة، قصيره، شقره، سمرة، شنو ببالك؟ يعني غير كل واحد بباله فتاة احلامه، مثل ما النساء في بالهن يعني فارس احلامهن. يعني اليوم اي انسان يعني يكون جميلة وراقيه ومؤدبه ومحترمه، بس انا عندي الدين اهم من كل شيء. تفهمني؟ يمكن اكو بنات يعني مو صاحبات حجاب وعبايه بس محترمات، تقدر تنصحها بهذه الامور، تصير يعني اذا كانت من نصيبك، يعني من نصيبي احكي لك عن نفسي، اقدر يعني اقدر اساعدها بهاي الامور. يقول انا احتاج هيك مرة وهيك وهيك وهيك، تفاهمت وياي فتصير قسمه، صح لو لا؟ ليش الدين اهم شيء عند شريك اني حياتك؟ إيه؟ انا اهم شيء بحياتي الدين، ايمانها برب العالمين قوي، صلاتها وصومها اهم من كل شيء.